يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسي السماوات والأرض ولا يعود حفظهما وهو العلي العظيم لا يكره في الدين حتى بين الرسل من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله السميع العليم بل خدروا درجة لكم معظم كل ما قل مبارك كل بارك الله مساء كل شيء في الدنيا في أبوابي من سيخ ألفين من يبارك سرين ألفين من سيخ ألفين من كسرين ألف تجاني من تجاني وخالي خليل جاي ينال كسر إبراهيم خليل يا شيخ بامبا الذي وملك سرين بامبا الذي مؤسس بطاقة طريقة المريدين كنا خمنا مؤسس طريقة المريدين استوب قصدوا بي للشيخ إبراهيم بن سرين توبا كنا خمنا موجه خل توبا بي سجيني أستيجي نفيك أغلب moom la Serigne Cheikh Ibrahima bind Serigne Touba am na beneen bu mu bind Serigne Fallou Mbacké